شوفوا لي هذا الفيديو هذا. هنا الفيديو هما الكراسات ريقلو، كراسات قلعوا لهم السكوتش. ها هو حتى المدرب، ها المدرب مور ظهره السكوتش ما كانش، قلعوا السكوتشات، قلعوا الروينه، يعني الكراسة مريقلين. ها باش ما يجيش واحد ويضحك علينا ويقول لك اودي الملاعب الاخرين ولا كاف ولا كاف. انا نعطيكم، انا درك راني كنت نتفرج المقابلة ديال نيجيريا الشوط الاول مع بوتسوانا، ها هي التصويره ديال المدرب ديال نيجيريا، السكوتش ما كانش، الجامعة الملكية في كراسة واقفة قاعدة، يعني باش ما يجيش حتى واحد يكذب. اخويا اللي ما يحترمش وما يحترمش ال territoire اللي راه فيه وما يحترمش البلاد اللي راه فيها ما يجيش. هذا هو. علاش انا نبقى انا معاك في المشاكل؟ هذه كرة القدم، حنا خاطينا فتنة، ما ديروش فتنة. حنا ضد هذه الفتنة هذه اللي واقعة، وانتم كبار ووزراء وداير الفتنة في السوشيال ميديا، داير لها في الفيدرالية. ها تبع لي انت يا سي، السياسة خليك بعيها، خلي السياسة ابرا، سياسة بيناتهم، تروح هذه كرة القدم، هذه كرة القدم ما تدخلها ليش انا ديال الفيدرالية كاع المغرب؟ شكون انت؟ ما تكاع المغرب ما تجيش عندي. من انت تبغي تدخل هاد السياسة ما تجيش عندي من الاخر.